صراحة الفيلم كان نص بنص، اكو لقطات صراحة عجبتني واخترعت بيها، بس بشكل عام انطي 5.5 6. ما له علاقة بالرعب وما بي اي هدف وما ضيع مال فلوس. اخر دقيقتين اعطيه تقييم 2، من ركضوا وراها خلاص، هذا اللي اعطيه عليه 2. 2. حرام عليك، بس okay. اني صراحة يعني لقطات يعني حبيت الفيلم، okay، ما حكيت ما حبيته، بس مو كلش، يعني كلش اقيمه 6، 6.5. والله فيلم كلش يعني اقل من عادي صراحه، ما ادري، حسيت بملل، كلش حسيت بملل. وحبيت القصة، كلش مختلفة عن أي قصة. أول مرة أشوف فيلم رعب إنه كان هم يضحك يعني. فأنطى الفيلم 10 صراحة، ليش كذب؟ 10؟ كلش تمام. كلش. 10. يعني ليش كذب يعني، بس يعني حبيت. دفعت 10 على هيك. الله. لا، قصة يلا نقول حلوة، بس هاي الحجية ما جتي، ايش بيها؟ شلون هاي؟ ما صح. شلون تعلمت هيك؟ لا ما حلو. باعوا، هو مو رعب يعني هذا المبتذل. إيه. okay، الاخراج انا حبيته الصراحه، تمثيل الولد الصغير يخبل، بس انا خفت. يعني هو شنو اقيمه؟ اقيمه 5 لان ما شفت. 5؟ أني مرة رعبت، كان بالنسبة لي هو غموض أكثر. لا والله، كان بالنسبة لي هو غموض أكثر من رعب صراحة، بس ضحكت على اللقطة الأخيرة كلش هواية وحبيت، يعني كان عندي فضول أعرف شنو اللي راح يصير. أكو أشياء كانت المفروض تصير أسرع من هيجي، يعني حتى نفتهم أشياء لخرى، حتى يبقى وقت نفتهم الأشياء الأخرى. يعني أكو أشياء كانت غامضة، ما أدري ليش، بس حبيتها. يعني أنطي 8 من 10. 7.